السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. من الآخر بدون دخول في أي تفاصيل، من الآخر بقى، إحنا عندنا مجلس جاي ينفذ أجندة خراب النادي في جميع الألعاب. ابدأ بكرة الصالات، البيه اللي اسمه هشام كادر شوف وداها فين، في 60 داهية. وكابتن حسين لبيب مش قادر يتكلم معاه خالص، ولا قادر يتكلم مع حد خالص. من الآخر أجيب لكم من الآخر يعني، كابتن حسين لبيب مجلسه مش عارف يبيع زيزو 6 مليون دولار ويديه هديه للنادي الاهلي. ده المجلس، يعني بقول لك الاخطاء الكارثيه. مجلس لبيب جاب لجنه تخطيط عشان يستخبى هو، ولجنه التخطيط فشلت. بعد كده جاب جون ادوارد، اما نجحت فالدايه اللي هو نجحت ازاي تنجح؟ ده احنا جايين ننفذ اجنده، عايزين نبوظها ازاي؟ وفي مستحقاتهم. طب مستحقاتهم كام؟ مليون دولار. يا نهار اسود، كل اللعيبه مليون دولار. تخيل والله، كل اللعيبه مليون دولار. يا جدع ده ثمن لعيب في الاهلي 4 مليون دولار تريزيجيه. طب مش عايزين يصرفوا فلوس ليه؟ اجنده، لازم تنفذ الاجنده. طب انت عمال طالع تتكلم في وسط، طالع اقول لك بدايه انهيار فريق الكوره على يد مجلس اداره نادي الزمالك. ده من الاخر. طب والحل؟ حل لازم الجمعيه العموميه تمشي الناس دي، ويجي ناس بيحبوا النادي وعندهم تخطيط ويشتغلوا لمصلحه النادي مش لمصلحه نفسهم وشغلهم. ايه؟ لمصلحه نفسهم وشغلهم. اخر حاجه بيفكروا فيها نادي الزمالك. كل واحد فضى الشحنه اللي جواه، كلنا متضايقين. احنا بص، مفيش واحد طايق نفسه، والله العظيم انا ما طايق نفسي. ده طبيعي انك كنت حاطط امل كبير ان تكسب، وفرقه الاهلي فرقه، مع احترامي احنا ما بنتكلمش على تاريخ الاهلي ولا النادي الاهلي ولا النادي الاهلي، بنتكلم على ماتش. فرقه اداء وهمي، والله وهمي. وزي ما قلت وهفضل اقول، بس انا مشيش مع الموجه، ممكن اركب الموجه مع الجماهير عادي يعني، اقول مدرب واعمل واطلع بطل شعبي. انما انا راجل واقعي، راجل بتاع كوره. فرصه او فرصتين صدهم محمد صبحي. ده سؤال اللي انا بكلمك كده يبقى جاوبنا عليه. هات لي كده فرصه خطر للنادي الاهلي طلعها صبحي، واحده او اتنين. واحده يا عم، ولا فرصه للنادي الاهلي في 100 دقيقه خطر طلعها صبحي. اذا ما فيش النادي الاهلي. انت بقى عملت ايه؟ المدرب بتتكلموا عليه فاشل وتغييراته فاشله، وانا معاكم اللي تغييراته متاخره وعنده نقص خبرات في الموضوع دوت. ما حدش يقول المدرب فاشل. انا بتكلم كوره. الراجل وداك للجون 4 مرات في الماتش، النادي الاهلي ما راحش مره. ما راحش مره. حتى الجول اللي جابوه خطا، جت رجل محمد اسماعيل ودخلت ضربه الجزاء. ما راحش مره. انت رحت 4 مرات. 4 مرات هو ما راحش مره. يا مين اللي فاشل؟ مين اللي فاشل؟ بس انا طالع اتكلم بس حاجه واحده بس يعني. اسمعوني كويس يا جماعه. انا كلمت يعتبر 70% من اللعيبه امبارح كلها، لغايه الفجر عمال اتكلم. اللعيبه اشتغل نفسها، بس قالوا لي حاجات خطيره قوي، وللاسف هقولها في الاعلام. للاسف هقولها في الاعلام. واحد، كابتن الكبير كابتن شيكابالا، ده انت عايش معاهم يعني. بدل ما يطلع تقول المدرب يمشي، ما اعرفش يعني، انا ما اعرفش ايه حسبتك لما تقول اللعيبه بتشيش، ومره تقول المدرب يمشي. انت عايز تهد المعبد ليه؟ مش عارف، انا مش فاهم لك والله. تقول لبابا كان يوزع الفلوس بالعدل. قول لي بابا لما جه بعت فلوس للعيبه، بعت للنجوم بس، اللي هم اللي انا كلمتهم. بعت للنجوم، والنجوم رفضوا، وجون ادوارد رفض. لا تدي الناس كلها لما تبعتش، فسحب الفلوس تاني. كان من باب اولى كابتن شيكابالا انك انت الكابتن التاريخي اللي خدت حب الناس، خدت حب الناس وخدت كل حاجه من نادي الزمالك، خدت فلوس وخدت شهره وخدت كل حاجه، ما جبتناش بطوله قاريه. من باب اولى كنت قبل الماتش بيومين تروح للعيبه وتواسيهم وتقول لهم يا جماعه حقكم علينا في تاخير الفلوس، وشدوا حيلكم وان شاء الله عدي بس الماتش ده وفلوس هتيجي والكلام ده كله. ده ولا 4 5 شهور ما بيقعدوش، وانت عارف. من باب اولى وتطلع تتكلم كده. من باب اولى تقول احنا معناش فلوس نجيب مدرب. مدرب عنده اخطاء فنيه تتعالج، سهله تتعالج، لو مش مدرب وحش. عنده اخطاء في التغييرات، عنده اخطاء في التغييرات دي سهله تتعالج مع اي مدرب في الدنيا، سهله تتعالج يعني. لما يكون مع حد تحت تقيل، تحت مدرب عام تقيل، سهل يتعالج يعني. من باب اولى وتقول اللعيبه دي ابطال. طبعا مجيد اللي بعت رساله، انت عارف بعتها لمين؟ ان ما يتحبش عشان عليه فلوس، ان شحاته معهوش فلوس يجي التمرين، ان في 4 لعيبه مش هكذب اساميهم معهمش فلوس يحطوا بنزين او ياكلوا في بيوتهم. من باب اولى كنت قلت الكلام ده. تنصف اصحابك بس هو على حق، مش تتكلم كلام ما ينفعش يتقال اصلا، اللي فيه هدف من الكلام ده. انت نفسك يا شيكابالا لما الزمالك ما معهوش فلوس، انت رحت الاهلي، مضيت للنادي الاهلي. انت مضيت للنادي الاهلي عشان ما فيش فلوس. جاي تتكلم على اللعيبه وتتكلم على المدرب، بدل ما تنصفهم امبارح تقول لعيبه رجاله واستحملوا ومركز اول لغايه دلوقتي، ولا بكلمك وقتنا هذا مركز اول، عملوا اللي عليهم. تطلع تقول كده ضيعنا فرص وضيعنا.
قول كده. انما لا، واضح ان السبوبه دي كلها احنا ما كناش نعرف من زمان. ولاد النادي الزمالك بيعشقوا السبوبه عن النادي. ادي الجماهير عرفت وانا بوصل لكم اهو. ادي الاسطوره بتاعنا اهو، ولا قال ولا كلمه في صالح نادي الزمالك. هل هو امبارح هو بيتكلم مع ابراهيم فايق اداكوا حل والنبي؟ اداكوا حل؟ يعني يطلع لك واحد اتنين تلاته. سبب حفيظ بيديك حلول. كل الناس بتوع النادي الاهلي بيطلع المفروض نعمل واحد نقول حلول. هل اداكوا حل؟ لما المدرب يمشي، طب المدرب يمشي نجيب فلوس منين؟ ما حدش ساله. طب نجيب مين؟ طب الفلوس اللي اللعيبه ما خدتش، طب انت عايز بطوله ازاي ومفيش فلوس؟ طب وانت حتى قدر يقول حل؟ الكداب التاريخي بيطلع يرقص ويهلل لما يتغلب. مش قلت لكم يقعد يفرح الكلام ده كله. شفتوا عامل في النادي الاهلي، عمل كده، مش لعيب بقى، عامل. اللعيبه بتاع النادي الاهلي كلها على مر التاريخ ولا واحد طلع رقص ولا فرحان ولا غنى اغنيه ان الفريق بتاعه خسر. ليه بيعمل كده؟ السبوبه تحكم. شغال في 3 قنوات وراديو. طب ونادي الزمالك يولع، ما هو اللي عاملك يا عم يولع. انا شغال في طب ما هو نفس بتوع النادي الاهلي شغالين معاك، عمرهم ما رقصوا وعمرهم ما فرحوا في هزيمه ناديهم، وشغالين نفس الشغلانات 3 شغلانات معاك برضه. بس هنا الفرق بقى ان هم الناس عندهم اصل، انما انت ما عندكش اصل خالص، ولا عمر هيبقى عندك اصل. انتوا ناس جايه بس تقولوا ايه، يمشي يقعد في ده. ما حدش يقول المشكله الرئيسيه في مجلس الاداره ورجل الاعمال اللي هو وفر لهم كل حاجه جون ادوارد، وجاب لعيبه باقل الامكانيات ولعيبه كبيره واللعيبه مكسب ولعيبه سنها صغير واللي جاي احسن. ما حدش يقول الكلام ده. يمشوا. طب فلوسهم، ما طب اللعيبه اللي جت دي بفلوس قليله ما حدش خد. يا جماعه ولا لعيب خد فلوس. بس ده مش مبرر اصلا نخسر. ما هو ايه المبرر يا جماعه؟ ايه المبرر ان في بيتي مفيش اكل؟ ايه المبرر ان هتحبس وشيكات بتجيلي ومفروض انا نجم زي حسام عبد المجيد وفلوس وشيكات بتجيلي على الحبس؟ ايه ده؟ هلعب ازاي؟ قولوا لي طب العب اعملها ازاي دي؟ المدرب عنده اخطاء، طبيعي قلنا عنده اخطاء، ما كل مدرب عنده اخطاء. ده عنده اخطاء وبيلاعب النادي الاهلي بكامل نجومه. يقول لك ناقصين مين يا عم؟ ده لعيبه في الملعب بتعدي معدات 3 مليار 2 مليار في الملعب. ده في لعيبه في 4 لعيبه في الملعب سعرهم 2 مليار. هنهجس يقول لك ما اعرفش ايه لا سيب الكلام ده كله. الراجل امبارح لو في توفيق اول الشوط عليه 3-0 والشوط الثاني التعادل، كرة ناصر في العرض. النادي الاهلي ولا هجمه غير عمر كمال في اخر دقيقه، ولا هجمه للنادي الاهلي خطر ولا واحده، عشان بس ما تحسش الدور. يعني الكلام ده كلام مهم لجمهور الزمالك. عايزين تبنوا، هدوا الاساطير اللي انتوا عملتوها، هدوا ولاد النادي الهجاصين الكدابين اللي استفادوا من النادي وهم لعيبه وهم في الاعلام دلوقتي بيهدوا النادي. هاتوا لي راجل فيهم قال حل، ولا يقول لك حل، هيقول يمشوا مع الموجه. الجمهور بيقول ايه؟ المدرب يمشي، الجمهور بيقول ايه؟ حسام عبد المجيد يمشي. المدرب بيقول ايه؟ الجمهور بيقول ايه؟ محمد سعيد وحش، بس هتكونوا ماشيين مع الموجه بس. طبعا اللي جاي الالكترونيه بتوعهم فل يولع النادي. يعني ايه تقفل على نادي الزمالك؟ يعني ايه تقفل على نادي الزمالك؟ مفيش اخبار مسربه. طب واللجنه الالكترونيه اللي تبعهم يروحوا فين؟ يقفلوا الصفحات؟ اقفلوا الصفحات. فدلوقتي وقت ان يهدوك. لو جمهور الزمالك ما وقفش ضدهم، انا وحش يا جماعه، وحش قوي اقسم بالله جدا، وقع بنت لذينه. عايز تغير؟ هات مدرب بقى لو انت عايز تغير. انما مفيش فلوس في النادي. قلت له هات مدرب مصري، مفيش حاجه اسمها مؤقت. انا عايز ابني في مشروع عايز يكمل. قلت له مدرب ما بيعرفش يغير والكلام ده كله. ادي حل، ما تقعدش تديني ازمه والقرف. السلام عليكم.